اناء ندير فيه معلقه كبيرة ديال العطريه المروزيه، معلقه صغيرة ديال السكنجبير، نص معلقه صغيرة ديال الابزار، ومعلقة صغيرة عامرة ديال الخرقوم، ومعلقة صغيرة وممسوحه ديال الملح والسمن وزعفران شعره رقدناه في الماء. غناخذ الطريفات ديال اللحم ونشرملوهم مزيان بداك العطريه. صافي كناخذ داك الطريفات ديال اللحم كنستفوهم في الطنجره. الطريفات ديال اللحم كنزيدو ديك العطريه اللي بقات عندنا في الاناء وكنشلوه شوية ونضيفوه. دابا كنضيفو الماء، نص كاس ديال الزيت بلديه. دابا كنسد الكوكوط وكنخليها نص ساعة من بعد ما طابت. دابا غادي نزيدو عليها داك الزبيب اللي غسلناه، ضروري تغسلوه مزيان من الغبرة. صافي كنزيدو الزبيب، كنضيفو معلقه كبيرة ديال ممسوحة ديال القرفه، وغادي نضيفو 3 المعالق كبار عامرين مزيان ديال العسل. يمكن لك غنخليها غير محلولة حيت الزبيب دغيا كيطيب، نخليوها تقريبا واحد ربع ساعة.